شويه بويسونس. بلاتي خاصني ديما ما نكونش هاز حتى شي حاجه معايا في الكرسور باش انني نباسكيلي ما بين لي بلون. هنايا هادو هما ديال لاليمونطاسيون. ليزونستونسيون باش نعرفو راه كاين الضوء في لارموار كنديرهم في الباب. هنايا وصلنا لبارتي سينياليزاسيون، يعني كل بومب نديرو ليها مارش اري ديفو ديالها، مارش اري ديفو. وعندنا لي نيفو غنديروهم انديكاسيون باش نشوفو بلي راه النيفو مثلا النيفو با ديال لا كيف ديال لونطري والنيفو هو ديال لا كيف ديال لونطري. فوالا عندنا هنايا كونتاك نورمالمون اوفير مع بروميير لومب، كونتاك فيرمي مع لومب، وكونتاك ديال الديفو نورمالمون اوفير. وكذلك غادي نديرو كوبي كولي. حنا باش غادي نربحو الوقت نديرو واحد القضيه اسهل، هي اننا غادي نمسحو ان بلوك، نديرو بحال هكا غنخليوه حتى الاخر ونقادو. غادي نديرو اليوم عندي لا سوري فيها شو المشكل، مرات كتعطيني كما قلنا غادي نليو ما بين الفاز برينسيبال ديال السينياليزاسيون مع البولات. نديرو بحال هكايا. عندي هاد البوله مديكالي غادي نقادها ماشي مشكل، طراسي هادي مع هادي مزيان، طراسي هادي مع هادي مزيان. نجي نديبلاسي هادي باش تقاد ونشوفهم واش نيفو واحد، نتاكد بلي هنا راه كلشي نيفو واحد ونحط البوله ديالي. فوالا ما غاديش نديرهم حيت ما عنديش بزاف ديال الحوايج غادي نطراسيهم، غادي نخلي غير هاد لا ديستونس مزيانه. ندير كوبي ان بلوك، نجي ندير بحال هكا كوبي، نجي في الجنب ندير نفس لا ديستونس تقريبا. عندي 1 2 3 4 1 2 3 4 هي هذيك ديجا جبناها مزيان. فوالا بوزي هادو هنايا. عندي عاوتاني هذي نديرو ديال النيفو 1 2 3 4 بوزينو. هادي لا لومب غادي بحال هكا مقوده مع كونتاك ديالها واحد فيرمي. نورمالمون حنا في النيفو عندنا الاوفر غادي نخدمو بالفيرمي، والنيفو با عندنا ثلاثة غادي نديرو فوالا نديرو ديال النيفو هو نورمالمون نخدمو بالاوفر. النيفو هو غنديرو الاوفر، غادي نخدمو ام كونتاك باش ندير من ام كونتاك ناخدو كونتاك نورمالمون اوفر. نجي نحطو هنايا فوالا. عندي النيفو هو الاولاني ندير 1 2 3 4 نيفو هو الثاني. هنا غادي ناخد نيفو غادي ناخدو نيفو با 1 2 3 4 فوالا. نجي ندير كوبي لواحد البلوك يلا ندير هنا البوله الاولى البوله الثانيه فوالا. نحيد هادشي كامل، ندير لا ليزون ديالي عاوتاني كما العاده، الفاز مع الفاز فيهم كاملين. اوب عندي هنا قلنا ندير لا ليزون
مشكل في السوري عندي مشكل. فوالا نديباني بيها تالو نضربها فين حاطها مخدامش. فوالا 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 غادي نجي نديبلاصي هادشي كله باش نقادو. ديبلاصي ان بلوك باش يجي هادشي مصونطري، نهبطو واحد شويه لتحت. فوالا نديبلاصي كلشي باش نجيب داكشي مصونطري. فوالا هكايا غادي نكون حطيت داكشي مصونطري تقريبا. هنا مزيان هادي لابارتي سيناليزاسيون نسميوهم ونكملو الفيديو باش ما يجيش طويل. غادي نسرع شويه الفيديو، نكبر ندير اكزومبل على وحده وديك الساعه غادي نسرع الفيديو. نديرو ليزون هنايا غادي نسميو هادي مارش. اوكسيدا اوكسيدا ديال نبطلو اونطا دومونديرو. طيب فوالا نسمو هادي واش ديرو هاي. نهبط هنايا
شكرا شكرا. ممكن اليوم نقدر نزيدو واحد ليماج مثلا غادي نقولو فيها ليماج هنا لوغو باغ اكزومبل، نقدر نديرو نفس الشيء هنا واحد لوغو باغ اكزومبل هنا هنا في السونتر. فوالا هادو هما هنا تقريبا نتأكد. هنا تقريبا درت نفس الحاجة، نحيدو هادي باش تكون لي فوليو بحال خوتهم. ممكن ندير دابا اكزومبل تقريبي كيفاش تكون لي شيما ديالنا. الباج دو كارد قلنا هي هادي، نديرو لهادشي ديبلاسي ونزيدو شوية الوسط. فوالا نزيدو هادشي كله نسونطريه. فوالا كوموند ديالنا هي هادي، سينياليزاسيون ديالنا هي هادي. دابا غنزيدو دي فوليو واحد اخرين. هاد دي فوليو هادو غادي نزيدو واحد فوليو سميتو نومونكلاتور، واحد فوليو غادي نعيطو على لي بورن، نتاكد بعدا من لي بورن. فوالا هنا جينيري. اول حاجه نديرو نوفو، نديرو ميزاج، نديرو لي فوليو،
فوالا نون فوليو نيميرو دو فوليو هنايا. نتأكد انا من الشيما، غادي نحط انا نشوف بايدوغر. فوالا غادي نموديفي. لا، غندير واحد القضية، نعاودو نديرو جينيري ليست دي فوليو، نديرو كان جهتنا صغيرة، نديرو 100. نمو الفوليو صافي مزيانة. فوالا هادو هو لي فوليو كيوريك اش من فين تحطو. كتختار هنا فين تحطو، كتختار هنايا شحال من لين، كتخليه اوتوماتيك. انا بغيتي تقاد البوليس ديالك باش تقاد الغلط ديال الكتابة، لا طاي ديالها واش قرا ولا هذا. هنا كيقولك واش تستعمل شي تكست لي انتيغري في الكارتوش. حنا ما غاديش نستعملو حتى شي حاجه في هذا. نديرو اوكي. كنشوفو هنا شي عطانا بروميير فوليو باج دو غارد، دوزيام بويسونس، ثالث كوموند، الرابع سينياليزاسيون، وهذا الخامس غادي نسميوه حنايا هو على سوميور ديالنا. دير كلشي باش نعرف كل باج فين جات. هنا غادي نمشي غادي نزيد ليه واحد المسألة اللي مهمة لي فوليو. ندخل كولون، ما بغيتهمش يداروا ليا لتحت. تدخل اون با بحال هكا، غادي يعطينا. هنا غنهزو الطابلو ديالنا نحطوه فين بغينا. على اكزومبل غيكون كبير، حنا دابا دا اكزومبل صغير فيه 4 ديال لي فوليو ولا 5. غتحط لي فوليو ديالك راه كيعمروا الباج كامله. غتقاد لهم لا فورم ديال الكتابه، لا لين، لي بيسور، لي تيتر. فوالا هادي المسألة الأولى على حساب فوليو 5. ندير غونومي فوليو الخامس غنسميوه سوميور ديالنا. فوالا هنا ناكتواليزي. نورمالمون ما غاديش تكتب لي هنايا. دونك اول حاجه بدا نكلاسي، نعاود نكلاسيهم باج دو غارد، سومير، بويسونس، كوموند، سينياليزاسيون. ندير اوكي. فوالا نرجع انا الفوليو ديالي ديال سومير، نرجع ندير جينيري مره اخرى ليست دي فوليو وندير اوكي. سومير ديالي فوالا هما تقادو، ونجيب الطابلو ديالي نقادو كما درنا هنايا. هذا هو الطابلو ديالي. خلينا حنا غير حنت عندنا شي صغيره، اما نورمالمون راه كيكون. غادي نوريكم اكزومبل ديال شيما كنت صاوبتها وتشوف السومير ديالها راه طويل فهمي دار. ان شاء الله في لافان نوريكم واحد شيما اللي كنت صاوبتها هنايا بليكسترو لينيت.
وكان شويه كبيره وفيها سومير كبير، فيها بزاف ديال لي كومبوزون، كتاخد شويه الوقت. سوفغاردي. ندوزو دابا لواحد القضيه اخرى، هو اننا نديرو نوفو، نديرو فولي جديد، نديرو جينيري نومونكلاتور. فوالا اشنو بغينا نافيشيو. لي كونستركتور حنا ديجا ما دخلناهمش، يعني ما كاينلاش لي بري، ما عندنا ما نديرو بهم شون 4 شون 3 لا فالور نو ديالو. فوالا كيعطيك هنا لا لارجور. باش نتاكد غندير اوكي. كما كتشوفوا هنايا داخل شي سيستم، يعني غنرجع غنعاود ندير جينيري نومونكلاتور، غندير غادي نكبر لا فالور نورمالمون ما عندي ما ندير بها حيت خاويه ما خدمناش بها. عندنا غير لو نون دو فيشي، هاد 40 ما كفاتش، يعني ندير 71. ندير اوكي. هنا فوالا نعاود ندير جينيري نومونكلاتور. فوالا 47 ندير اوكي. ونشوف ديالي هنا. فوالا نشوفو هنايا كله ماشي. فوالا هذه ميثود الاولى، ولكن حنا بغينا نافيشيو دوك السميات اللي كتبنا حنايا. يعني غنجي نحيد هذه ولا نخليوها، واخا نخليوها باش ناخدو بها اكزومبل. ندير واحد نوفو، نديرو فوليو بورتي، نجيو نديرو جينيري نومونكلاتور. حنا نورمالمون ملي خدينا الفوليو جديد هنا نديرو نومونكلاتور اللي بغينا حنايا، اللي ديجا اللي بغينا حنا يبانو. يعني غنجيو جينيرال نديرو نومونكلاتور، حنا عارفين راه وصلنا شنو دايرين نو بوزيسيون في الفوليو فين جات نون فيشي. نون فيشي نديرو في 71 غير 60. نديرو هنا كومونتير، نجي نختار شنو هو الحاجه اللي بغيت انا تبان. فين عارف راسي كندير في الكومونتير ديك الكتابه، غادي ندير هنا 60 تاعي، ندير اوكي. غادي نشوف نزيد الطابلو ديال الوسط، نزيدو الوسط، نجي نزومي نون فالور نون دو فيشي، والفوليو فين كاين البلاصه لومبلاسمون ديالو والالكتروفان لا ديرجونس. انا رتبتهم على حسب السميه باش تعطيني بالنوميناسيون، يترتبوا لي قراب على بعضياتهم. يمكن لا شي يتباعدوا، تلقى الكتروفان هنا فلوطور هادشي كتقادو نتايا. ملي كدير جينيري نومونكلاتور كيقول لك باش نتريهم واش بالسميه واش بلا فالور، على حسب انت شنو بغيتي، واش بالكومونتير واش سميه الفيشي واش بالبري، انت كتختار. بالنسبه لي انا بغيت نتريهم بالسميه باش نعرف لا ديرجونس تجي حدا بعضياتها، الفلوطورات يجيو حدا بعضياتهم، لي فوايون يجيو حدا بعضياتهم اكسيتيرا. صافي هذا هو نومونكلاتور ديالي اونجستري. نومونكلاتور الاولاني هو هذا، كنا خدينا نون فيشي والفوليو. حنا هذا ما عندنا ما نديرو بيه، يعني غنجيو الفوليو نديرو سيبريمي. شكون غنسيبريمي؟ هو السادس، نديرو سيبريمي فوليفر. فوالا فوليو هنايا نجيو نسميو عاوتاني ونومي نسميو الفاتور ديالو.
نومونكلاتور هي ديجا عندي هنايا واضحة، كلشي باين على حساب النوميناسيون اللي عطيتها انايا، كلشي باين فين كاينه فاش من فوليو، كتسهل بها على غيقراها الشامع يكون باين ليه داكشي.